هسه احنا ب 2025 وهاي اخر جمعه وبعد ماكو جمعه يعني بهاي السنة. والله معلومات هيك يعني كلش قوية. فطلعنا خارج اربيل وما ندري وين رايحين. اجانا خطار من بغداد، هنا زيد، بعد ورانا سيارة همين بيها ثلاث نفرات. فطلعنا شقلاوه وما راح نعرف وراها وين راح نروح، وين ايش راح نسوي ما ندري. وجوعانين همين، كنا جوعانين ما واكلين. فراح تكون جولة هيك نوعا ما لطيفة خفيفة، ولحد هسه ما ندري وين. طبعا الحلو بالطريق كل شوية اكو نزله وصعده وهاي، لانه هي شقلاوه باعتبار على جبل صايرة مبنية وهيك حتى الطرق مالتها. هاي اكو بيوت هنا. صدق ملاحظة، احنا طالعين وكل شيء ما جايبين ويانا، يعني بس ملابسنا وها هي. كل من لابس ملابس، فما تطلع يعني بدون ملابس، لا لابسين ملابس ولا منقله لا اي شيء ما جايبين ويانا. فيها طلعات اكو هيك طلعات مرات تصير سريعة، انه مثلا قاعدين ها نطلع يلا نطلع وطلعنا. جماعتنا همين طبقوا السيارة مالتهم. نزل الجامع. هلا عبود. واحد عموري واحد سموري. واحد عموري واحد سموري. هذا شوي ما يتجمع ما يخالف. اي هلا. عبد الرحمن شلونك عبد الرحمن؟ الله بالخير. هسه ليش تدخن ليش؟ يجوز هسه والدتك قاعدة تشوف هالمقطع، سلم عليها. يعني والدتي ما تترك ادخن. سلم عليها سلم عليها. بعد ما عندها والله بعد ما ادخن. عافية عافية عبد الرحمن عافية. ابوي شلونك عبد الله؟ راح سعد بالزحليقه وياي؟ اي طبعا لازم اجرب وياك. يلا هاي. بس سولف يلا، شلون؟ يلا. ها؟ ما عليك ما عليك عادي. بعدين سلم عليه. يلا. طبعا باع المكان هنا. منظر كلش حلو. ساعة زحليقة راح نصعدها. هي بالكاميرا ممكن تبين صغيرة، بس هي هاي هنا تنزل الحد الأخير هناك. صراحة نروح نقطع التذاكر. هنا خوش فعاليات همين. دير بالك هذا الطين يبلعك. بابا حاول حجي بابا. الحجي متونس حجي. شو قاعد رحمه؟ يلا عبد الله تذكر وانت كنت صغير صاعد الدراجة؟ اي طرت بالدراجه يجي الدراجة مصطفى عبد الله. انا حط على الدراجة كنا بنز نفر. بينسقل. بينسقل. يا عبد الرحمن ناسي الكردي. اي والله ناسي. قبل كان يعرف كردي يسولف هاي. مو هواي جوه. لا لا ما تطول بس اي قبل. بس كسور بس كسور. يودونا ذاك الصوت شوية هيك يعني. عبد الله تعال بس يشوف الوادي ايش غمقه. ايش غمقه الوادي. قبل لا نصعد نشوف. هو اي هاي انيوك. نعم. ايه طبعا هو مبين مسافة قليله بس هي مسافة كبيرة والله. حياك الله ما اقدر اصعد وحدي. ما عليك. هاي مال نفرين انا عمر. شنو؟ سمير خليهم واحد يوصل. لا لا عمر احنا انت خليك بالنص او تصورنا. لا لا بس بقى لي هالفقره كل الحين. عادي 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 عادي. حداد مو زين شنو؟ يقول هذا حداد احسن اسمه حسن. صديقي كابتن جاك كابتن. كهرباء مطفيه. لا خلينا نروح على هاي الزحليقه انا الله ما كاتب لنا نصعد هاي المرجوع. اي والله. خلينا نروح على الزحليقه اول شيء. امشي امشي على الزحليقه. خلي يحجز لكم خاطر التذاكر يعني لون. هو شو دا يصور مثل سمير. هو هم عنده قناة على اليوتيوب وما حد يعلق له. شو عبودي شو شيب؟ صدق مشيب شوف والله. قرب قرب راسك خلينا نشوف صدق مشيب. خشمي. قرب منه. مشيب مشيب من القهر. لا لا من الحب. ومن الحب ومن الحب ما قتل. لا من الزبيب. كله جول كله جول ما عليك. وصلنا وصلنا. صدق تعبنا. طلعت الجقايق. شوي شوي احلى. صار مدافع. يا انا راح انزل اول واحد بيكم، اذا ما صار لي شيء نزلوا وراي. لا عبد الله عبد الله. هذا بارد. ها؟ اي دربك ترى بالاخر. عبد عبد. هاي وانزل بيها. goodbye عبودي. يمو يمو نزل. ها عبد الله. عبودي خشمك خشمك عبودي. اي عبودي ترى مثل عمر اضرب رجلك. يلا. إيه، شوف شوف. يلا. الو. قبل ما عملية. والله عمليات يا ولاد. يلا روح. خشمك خشمك. عبد الله سمين يصير اقوى. هنا راحوا يجيبون لنا شوبات، بعد شوف واحد. جوات. يا الله يا الله. سلمني خلاص سلمني. ايش حياتك؟ كابتن سؤال، انا اريد انزل بس بتاكيد كاميرا الزم عادي، ما واقع ما يصير؟ لا لا. تمام. بس تجي منه هالكاميرا. تمام. نسأله قبل لا هاي لا انه يصير بينا شيء شياتين. يلا. ايه يا الله. ها شنو هاي؟ هاي شو بسرعة عفتني خالي. يا الله. بالسلامة توصل بالسلامة. سلامات ان شاء الله. الله يسلمك. هاي ليش دفعني؟ ضرب بالقوات. سريع سريع. باشي ماشي. منو بقى فوق؟ اي باش. 3000 6800. 3000. النفر هنا ايش قد؟ نفر بش قد؟ نفر. اي خمسة النفر هنا. بقى بس صاحبنا زيد يصعدوا له هسه تشوف من هذني على المود يصعد بيه وينزل لنا. زحليقه كملناها بس ترى ونسه حلوة يعني. حلوة. اي. وشيء غريب. صح. بس انا حتى من نزلت تحكمت بيها فرطتني. ادري شفتك. إيه. عبالك صعات قديمة انا ما نزلت قناة والله كنت بالابتدائي اروح زيد معلق واحدة فوق. اروح سفر. احنا طبعا كنا نزلنا بقى بس زيد لانه شنو تشوف ما عنده فدا يصعدون اكثر واحد يخاف. اي. ديديه على قولتهم المصالح. مصلاوين شو يقولوها؟ ديديه. الزحليقه يسموها ديديه؟ ها؟ لا المرجوحة. المرجوحة. يعني طلعوا اهل الموصل يسمون المرجوحة ديديه. عمار هنا مكان رومانسي تعال. نشوفه. هنا باعوا حاطين لكم قلب الحوب وهاي. شو تقول عمر صدق راح تمطر لو لا؟ والله بيها مطر. هي بيها بس كون ما تمطر. يعني بدون شيء الجو كلش بارد. هاي هنا مدينة مايه مو؟ شو مدينة مايه؟ يمكن ايه. بس ما جديدة قديمة اول مرة اشوفها تدري؟ يمكن قديمة. ما ادري والله. قديمة باع ليديز عبالكم بينه قديم. يمكن اني شلت. انت؟ لا مو بس هاي من البرودة خشمه يقوم يبكي. هاي زيد بعده. وعلى النص. بس رجال. على النص بالبلكونه ينفتح ورجلك طبيش. ما لابس حزام ما عندي. هاي سالفة الحزام شنو يقصدون على هذا؟ هيك عقله قبل. بالفتحة يعني. من هنا تنزل تروح على هذيك الصفحة. يلا دراجات. بس المشكلة هسه ماكو. يعني عندي جرعة بس نفس الوقت اكو فوبيا. صح. هاي هنا هم يعني كهرباء ماكو. فلو اكو كهرباء كان صعدناها لهاي. بس كهرباء ماكو. شلون تعرفه مسوي ابتسامة؟ طق صور كله هيك يسوي، يعني شنو الابتسامة مالته تبين. يريد يطلع فلوس الابتسامة. وين؟ حجي فضحك ابتسامة. طلع فلوس الابتسامة ايش بيك؟ ايه حجي شنو الاجواء؟ فول مو؟ ايه الجو حلو بس بارد تدري؟ ايه. باردة صحيح باردة. شلون تعرفون صدق انت اخر واحد نزلت. شلون تعرفون؟ شنو شعورك؟ سولف لي. والله حجي فول فلسه. تونست؟ صار قطاب تليجرام. يلا تليجرام. تليجرام. ماشي. يلا. يلا امشي سفاري امشي. ايش بيها الصورة عبد الله؟ شو والله؟ زيادة شيء. شو والله عمر، خلينا نشوف الصورة بس شلونها. وينهم مزون جوا؟ يجي وحده جوا. شو اللخ اللخ؟ كلش حلو. حلوة حلوه. اللخ وين؟ زين عمر روح انزل هناك. هاي طالعين حايرين بالصور. من نطق صوره شو تسوي يا عبد الرحمن؟ ها شنو؟ على مود الابتسامة تبين. سنة كملنا من الالعاب، ما لعبنا هواي، بس صعدنا بالزحليقه لانه باقي المكانات الالعاب الباقية. طافية الكهرباء. ايش بين الالعاب الباقية زيد؟ مو حلوة، طافيات ما بيه. لا طافية الكهرباء، شنو ما حلوة؟ طبعا صعدناها نحن. ما بيه كهرباء والله. ما بين كهرباء، كهرباء عندهم ماكو، فصعدنا بس الزحليقه لان الزحليقه ما تحتاج كهرباء. بس راح نروح شو نسوي؟ نروح ناكل. وهنا صاحبنا ناسي السيارة مالته مفتوحة. على واحد واحد هسه، واحد واحد الطق. اكثر بشر يطق صور بالكرة الارضية عبد الرحمن. بالنجم. ما تريد صوره هنا؟ تعال اخذ لك صوره، اذا ما حلوة لا تصور. اقول لك اكو شيء نازل من السماء بالكاميرا مبين. والله ما ادري انت ايش عاجبك؟ ناكل ناكل حجي. ولا تاكلون كاتشب ومايونيز، رحمه لوالديكم ابد. شنو نص كاتشب؟ الصوصات. صوصات هاي برجر. اكلت من مرق؟ اي شيء تقريبا. فاصوليا؟ لا. هذا فرس فرس. صعد فرس. يلا عبود يلا عبود. بس نشوف زيد ايش ياكل. زيد ايش عاجبك تاكل؟ والله عاوز قص بالتشريب. قص بالتشريب ولا تشريب قص؟ تشريب قص عفوا. موجود بس هسه ما نفتح. معزلين يا بربيل واحنا هسه بشقلاوه، يعني مسافة بعيدة. ايه. فراح ناكل هنا حجي. شنو هنا موجودات تاكل؟ نعم كباب تمن وما رايك من يلا، السوالف. كل شيء ناكل احنا حجي. يلا ها هي. لو الصور مالتهم هسه وراح نحرك. متنا من الجوع. متنا من الجوع، يعني ايش ناكل؟ يعني ايش اكل؟ متت من الجوع. هسه ما عليك، ناكل لنا اكله محترمه مال ناس مثقفين. زيد ايش قد نسبه جوعك؟ والله 100%. ها شنو؟ يعني مو 90، ها يعني هسه انت ميت بعد باعتبار. حجي. هسه حجي ما هاي رجال بعد. السوق هنا قريب. شنو نوصل للسوق وناكل. طبعا المكان صاير قبل لا توصل شقلاوه، شقلاوه هسه من هنا السوق مال شقلاوه هي قبلها. قبل النزله مال السوق. ذيك النزله مال السوق. انا ملاحظهم بوقت الصلاة يعزلون. طبعا الساعة 12، فهنا يا تقريبا كل اربيل عندهم النظام مال وقت الصلاة، اغلب العالم تعزل. باربيل اذا اكو ناس جايين لاربيل ملاحظين هالشغلة، بوقت الصلاة الناس اغلبيتها تعزل تروح تصلي، فورا الصلاة يجون يفتحون. حتى ناكل، بس بقى صاحبنا خلي يطبق سيارته، هو رايح يحير بنفسه بعد. احنا ما علينا. يحير بنفسه الله يخليك. جوعانين هسه احنا ما لنا دخل. هسه عبد الله ايش راح يسوي؟ راح يجي يطبقها قدام باب الجراج باوع. طلع. هاي هنا سوق مال شقلاوه. بس حاليا اذان وهاي، حتى ما تلقى عالم بالشارع. من هنا ليا ساعة يقبط؟ من الساعة 2 3 كلها يصير هناك. انستغرام ماسنجر فيسبوك صار قديم ما عاد نجوم. كان ديكور مال مطعم حلو. يعني مسوي مثل الكهف او هيك. ياك واو لا تاكل دجاج، بس الواوي ياكل دجاج. يصير واوي. ياكل دجاج يتخلف. ايه يصير واوي. طبعا هيك فلاوات مال اللي ياكل دجاج يصير واوي. هاي جرجير دبس رمان وياه وليمون يطلع عالمي. جربوه. جربوه لو ما يجربوه. لا يجربوه لازم. ممتع. والله. جرجير وليمون بعد شنو هذا نسيت اسمه. دبس رمان بابا. دبس رمان. دبس رمان بابا. قال له والله مو باكستاني. دبس نسيت اسمه، بس الرمان هنا. الرمان هنا. بس الدبس نسيت شنو اسمه. هنا الرمان؟ اي ما اتذكر، كان محمد صدفة كان يقول اسمه من كان يحشش. اي نسيت اسمه. ها هركه الرمان؟ سرسر ما بيه. هركه بيها هيجي. بيه هيجي. سرسوغيه بركة. سكر الرمان. صح. سكر الرمان. بالكردي دبس ولا رمان. انا اقول يعني مو سركر صحيح رمان. 100% بس هي هيك. صح. عادي مو يفتهمك. انا ما دا اقول لك 100%. تركيجانه تبسياح. يلا كافي. انت شو تريد؟ ما كلا انا اعلم نفسي بنفسي. دا تعلم، دا تحكي يا لغه. الا ثبتها كردستان. انا اعلم. خوش خوش. هذا هذا يخليك يوم كامل واقف. ايه، الجرجير عبد الله. يقول لك كذب كذب كذب. كنا فد واحدة من هاي او اثنين. ايه. اخذ اخذ. شكرا عمو. عبد. هاي هنا. عبد. تمشي. هسه راح نرجع لاربيل. هذا السوق اليوم فارغ طبعا. انا هذا يقتل الطفل ما ادري شنو. ايه. بس شنو راح نروح لاربيل. هناك راح نشوفكم الاجواء مال كريسمس اللي تكون موجوده. نعست؟ لا بعد. لا بعد. ما شو نعست. تقريبا ساعة زمان. امم. انا قاعد من الصبح. زيد ابو من جاب من بغداد لحد هسه ما نايم. ايوه، لحد الان من البارحه. هسه حصل قبل يوم ما راح نرجع ننام، خصوصا واحد ورا ما يكمل اكل حالي نعس. هنا كنا على الطريق، فمن هنا جينا قلنا نطبق هنا لان هاكو قلعه هنا فوق. اي ذكر اي. دائما انا بوجه المدفع. السبعاني. هنا الشباب دي يصعدون. نصعد نشوف المنظر من فوق. اوه لك هاي كلها مبينه. ها القلعه ورانا. صعدنا لها هسه. اسمها؟ وها المنظر هنا. شو اسمها هاي؟ والله ما ادري، بس هي سميها قلعه وهاي. جار GPT خلي. هذا اول فندق بنا باربيل. ما أحسن. هنا هنا. بعيده. مع الهواء. اوه اوه باب هاي. زود باب خيبر. ندقها؟ شدك؟ ندق الباب نشوف منو اكو. بس هاي القفل باع كبير. انت باش كاتب كله حروف وهاي. والله غلط، هاي واحد كاتب حرف او ما ادري شنو هاي. مكان حلو حرامات. دمروه ما يسوي. هاك فتحه هنا. تعال تشيلني اصور. هذا المكان با شلون شايلني المود نصور لكم. ها هي تمام. ها هنا أنا الظاهر اكو منطقه، وهاي هنا أنا اعتقد مدرسه. هاي مدرسه دائره حكوميه، شنو هاي؟ لا اعتقد دائره حكوميه. لا. هيك قاعه هاي تاجير. شو عليكم؟ هي قاعه تاجير. سال مكان هنا. اكثر بشر يطقون صور بالكره الارضيه هذول الاثنين. يعني اذا تضيعهم تلقاهم يطقون صور. الغيمه الخفيفه 5 بغداد، مو 1 بغداد. طولي طولي طولي. شلونها والله صورة عبد الله؟ يلا طولي. حلو والله. كان فاضل شنو من ليش عصب؟ الواتساب. انت ليش هيك تخنزر على الكاميرا؟ ليش؟ لك مو مخنزر. عبد طولي عبد عبد طولي. طبعا هاي هسه وصلنا للبيت، صدق كلش تعبانين، بس شو نسوي بالبيت؟ نشرب لنا شاي. وصلنا البيت صاحبنا عمر، احنا وصلنا قبلهم ومن حدث بعدهم. هياتهم والله وصلوا. ها فوت فوت. با تعبان خطيه. عبد الله عنده شغل بعد ساعة. احنا راح ننام نرتاح، بس خطيه عنده شغل بعد ساعة. بعد ساعة مو لو اقل. بعد ساعة ايش قد شغلك؟ 3؟ ساعة ايش قد هسه؟ احنا راح نرتاح، بس خطيه عبد الله راح يروح لشغله. هسه راح يقعد يمنا يشرب له فد شاي شي. هذا الولد ما يتعب، هذا الولد ما يتعب، عنده طاقة ما ادري. هذا بعد يصور هذا شو. وصلنا البيت عمي، سد الباب خلينا ننام. كافي. هسه راح ننام. طفي الكاميرا. اخوان راح ننام ومن نقعد نكمل. طفي الكاميرا. تصبحون على خير. شكرا شكرا استاذ احمد. احمد اقوى حلاق بربيل. لا نقصد على الشمع. سمير حبيبي لا تتحرك يا عمي. صار. ذا كله حبيبي وعمري. اي. خرب عرض الكاميرا ايش تسوي؟ اخوان هاي بس قدام الكاميرا هيك احترامات وهاي. اي والله. بس قدام الكاميرا احترامات. نحترمه والله. شنو هالشغلة؟ هاي اعلان للماكينه. طبعا بعد ما ارتاحينا بالبيت وهاي الولد راحوا لبغداد، احنا قعدنا متاخرين، جينا على الحلاق احمد لمسه صاحبنا الغالي حبيبي. فنكمل زيان، وهسه راح نوديكم على نشوفكم اجواء مال كريسمس. احمد شلون هالاجواء مال كريسمس مال اربيل؟ والله هاي السنة full. هاي السنة full. خصوصا الثلج وهاي. وطالع شو اسمه مالتنا هذا المجمع الجديد الافينو. افينو، اي هو راح اروح له. حلو، لازم تروح له لهناك، واكو هواي ناس من جماعتنا من الجنوب ما شايفينه، لازم يشوفون الفيديوهات. هو هسه راح اروح اشوفهم. اكو هواي ناس ما عندها مجال تجي تزور اربيل، لازم تشوف بالفيديوهات. صح. صح لو لا؟ صحيح. بابا شنو غير هذا الراس الكبير كله عسل. عاشت ايدك احمد، وممنونين على زيان ورتبتنا. شكرا. اي شغله يا شباب، اي شغله بالعالم اذا تاخذوها حب وهوايه انت ناجح، اذا تاخذها في سبيل انه بس غايتك تاخذ من الرجال فلوس وتمشيه، بالعكس تخسر شغلك وتخسر الرجال. مثل سمير هو صاحبي، هو اول ما يجي يمي بالعكس يقعد يمي كاخويه، ازينه وارتبه، ما اخذ شغله مالتي هواية، مو بس انه والله غاية فلوس. صح والله، حتى صح شغله ولا لا؟ كلش مرتب، بس رجع لي فلوسي ما دام شو اسمه. ممنون احمد حبيبي. حبيبي. ليش ما تجي انا ايش عندك؟ ها؟ امشي انا ايش عندك؟ لا يابا انا انسان مشهور، شلون اجي وياك؟ يلا ماشي، هم صح هم صح. حبيبي الله وياكم يا شباب. حبيبي مع السلامة. اعطيني فلوسي والله خايف. مع السلامة. مع السلامة. صراحة نروح المكان اسمه افينو اربيل، هيك شيء. مكانه نوعا ما حلو. السلام عليكم. شلونك عمر؟ هسه راح نوصل للمكان ونصور لكم. يعني العادة هسه ما ندري لان عموره تعبان، بجوز يرجع للبيت. عمر؟ فهسه راح نقنع عمر على مود نروح مكانات نصور لكم. عمر خلينا نروح. خلينا نروح عليك الله، خلينا نروح، خلينا نروح. يروح من كام شيء. لا ويا. ما ابوج واحدة عمي. يسوون بعابل المخبل، لازم كاميرا يفتح تربياناتني. امشي اطلع برا ليك. البصرة اربيل وينها؟ هي هاي اربيل اول وحده ايش بيه؟ لا العراق. هناك هو العراق المنزل غير طبيعي. اي مو عن بالي بيتكم كركوك، دا اقول شنو. هاي بعد درجات الحرارة ايش قد؟ 1. هناك كل ما تمشي مسافة تلقى هيك اجواء مال كريسماس وهاي. بابا وين؟ اي هنا دا يصورون اعلان ما ادري هيك يمكن تقريبا. هذا المطعم دائما اوصي من عنده، دائما عندهم خصم 50%. والله ما حد يطبل. هناك. كان يم بيتنا. كان يم بيتنا. خبرنك بس يجوا قال بس يفرفر بيه. يطلع فلوس النشرة على المود هاي. Next Level وفتح هنا. اي فتح هنا Next Level. طبعا هاي من نزل ثلج كل العالم بقت الثلج هيك على السيارة، محتفظين بيه ذكرى. الغاية كنا نريد نوديكم الافيون اربيل، نشوفكم الاجواء وهاي، بس عمر ما بيه حيل. فشنو القريب كان علينا؟ امباير. فراح نشوفكم الاجواء بامباير ونرجع للبيت. هسه بس خلينا نعبر هذا الازدحام على مود نطب جوا واصور لكم. بس هذا مال ذولا الاغنياء وهاي، احنا فقراء، مو مال نطب هيك مكان. احنا حالنا حال ذولا اللي يتمشون. اصرف نظر وش بقى. طبعا بذيك السنة همين هنا احتفلنا، بس كانت الاجواء تختلف لانه ويا راس السنة، يعني عبرت الساعة 12 ودخلنا سنة جديدة بوقتها. طبعا اعتذر من عندكم كلش هواية لانه خلصت الكاميرا شحن بهاي الاخر لقطة اللي قبل شوية شفتوها، انه الكاميرا خلصت شحن. فانا اعتذر من عندكم كلش وراح اعوضكم براس السنة، يعني فيديو مال راس السنة راح يكون ان شاء الله قوي. وانا اشكرك لانه انت وصلت لهاي اللقطة لهنا، يعني انت باعتبار كملت المقطع، فشكرا لك لانه كملت المقطع و I love you. مع السلامة.